من بعد ورا التلة هون بحر اسمها جبهة النصرة من تحت. وهيك ساوي لورا لقدام. هيك وين؟ هيك لورا، وقعنا عند ليك الصوامع فوق الصدر. في حجر هون حطها كمان. تعال سبع. والله بدك تروح 73 هاي كونتي. كمان درجة. يعني الحيمة؟ احتمال، لأنه أخذت ضربات كثير هيك. الله يسامحه. 70، هلا حطينا على 70 باتجاهه. 75 باتجاهه. ثاني مطرحه ولا تحركوه شوي؟ ثاني من طبعا طبعا. نظامي راح نزل، الله نزل فجر. الله أكبر.